معركة مؤتة، أشرس الحروب الإسلامية، 3000 ضد 200,000. إنها مؤتة، ننتصر أو نموت. إننا الأبطال لا نحني الرؤوس، إننا للمجد أرخصنا النفوس. خالد في البر كان ليث حق، في البحار كان حوتا بربروسا. فضلا وليس أمرا، اضغط على زر اللايك حتى يصل هذا الفيديو إلى أكبر عدد من المشاهدين. إنها أعظم حرب دامية خاضها المسلمون في حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم، معركة عجيبة سجلها التاريخ بالدهشة والحيرة، ولكن إذا هبت رياح الإيمان جاءت بالعجائب. وقد وقعت هذه المعركة في العام 8 من الهجرة، وكانت مقدمة لفتح بلدان النصارى. وسبب هذه المعركة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث الحارث بن عمير الأزدي بكتابه إلى ملك الروم، فعرض له شرحبيل بن عمرو الغساني، وكان عاملا على البلقاء من أرض الشام من قبل قيصر، فأوثقه رباطا ثم قدمه فضرب عنقه. وكان قتل السفراء والرسل من أشنع الجرائم، وهو بمثابة إعلان حرب ضروس. فاشتد ذلك على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى المسلمين، ومن ثم جهز الرسول جيشا قوامه 3000 مقاتل، وأمر عليهم زيد بن حارثة، وقال إن قتل زيد فجعفر، وإن قتل جعفر فعبد الله بن رواحة. وأمرهم أن يأتوا مكان مقتل الحارث بن عمير، وأن يدعوا من هناك إلى الإسلام، فإن أجابوا وإلا استعانوا بالله عليهم وقاتلوهم. فانطلق الجيش الإسلامي حتى وصل إلى معان من أرض الشام، فعلموا أن أعداءهم حشدوا لهم حشودا ضخمة لقتالهم، إذ جمعوا لهم 100,000 مقاتل نصراني من الروم، و100,000 مقاتل نصراني من العرب. فتشاور المسلمون فيما بينهم، فقال بعضهم نكتب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ونخبره بعدد عدونا، فإما أن يمدنا بالرجال وإما أن يأمرنا بأمره فنمضي. لكن عبد الله بن رواحة حسم الموقف بقوله يا قوم والله إن التي تكرهون للتي خرجتم تطلبون الشهادة، وما نقاتل الناس بعدد ولا قوة ولا كثرة، ما نقاتلهم إلا بهذا الدين الذي أكرمنا الله به، فانطلقوا فإنما هي إحدى الحسنيين، إما ظهور وإما شهادة. فألهبت كلماته مشاعر المجاهدين. اصطف المسلمون في مؤتة، وقد اقتربت ساعة الصفر لأشرس موقعة في تاريخ السيرة النبوية، حيث أمواج بشرية كبيرة من الرومان ونصارى العرب تنساب إلى أرض مؤتة، ورجال كالجبال من المسلمين يقفون ثابتين في وجه أقوى قوة في العالم آنذاك. وها هي قد ارتفعت صيحات التكبير من المسلمين، وحمل الراية زيد بن حارثة رضي الله عنه، وأعطى إشارة البدء لأصحابه، وقد اندفع كالسهم صوب الجيوش الرومانية، وكان قتالا لم يشهد المسلمون مثله من قبل. ارتفع الغبار في أرض المعركة في ثوان معدودات، وما عاد أحد يسمع إلا أصوات السيوف أو صرخات الألم، ولا يتخلل ذلك من الأصوات إلا صيحات تكبير المسلمين أو بعض الأبيات الشعرية الحماسية التي تدفع المسلمين دفعا إلى بذل الروح والدماء في سبيل إعلاء كلمة الإسلام. وقد سالت الدماء غزيرة في أرض مؤتة، وتناثرت الأشلاء في كل مكان، ورأى الجميع الموت مرارا وتكرارا. كانت ملحمة بكل المقاييس، سقط على إثرها أول شهيد للمسلمين، وهو البطل الإسلامي العظيم والقائد المجاهد زيد بن حارثة رضي الله عنه. ثم حمل الراية بعد زيد بطل آخر، وهو جعفر بن أبي طالب رضي الله عنه، ذلك البطل الشاب المجاهد ابن 40 عاما آنذاك. حمل الراية بعد سقوط أخيه، وقاتل قتالا لم يرى مثله، وأكثر الطعن في الرومان حتى تكالبوا عليه. وكان رضي الله عنه يحمل راية الإسلام بيمينه فقطعوا يمينه، فحملها بشماله فقطعوا شماله،
فحملها رضي الله عنه بعضديه قبل أن يسقط شهيدا، ليأخذ الراية من بعدها بطل ثالث وهو عبد الله بن رواحة رضي الله عنه. ويقول عبد الله بن عمر رضي الله عنه كما جاء في البخاري: وقفت على جعفر يومئذ وهو قتيل، فعددت به 50 بين طعنة وضربة، ليس منها شيء في دبره، أي ليس منها شيء في ظهره، يعني أنه قاتل دائما من الأمام، لم يفر ولو للحظة واحدة رضي الله عنه. وعندما حمل راية الإسلام عبد الله بن رواحة ذلك الخزرجي الأنصاري رضي الله عنه، وهو الذي كان يتمنى ألا يعود إلى المدينة بل يقتل شهيدا في أرض الشام، حمل الراية وقاتل قتالا عظيما مجيدا حتى قتل في صدره رضي الله عنه، ما تردد قط كما أشيع عنه. وكيف يتردد من يدفع الناس دفعا إلى القتال؟ كيف يتردد من يحمس الناس على طلب الشهادة؟ كيف يتردد من يثق به رسول الله صلى الله عليه وسلم فيجعله على قيادة هذا الجيش الكبير؟ كيف يتردد من شهد له صلى الله عليه وسلم أنه شهيد ومن دعا له الرسول قبل ذلك بالثبات؟ سقط القادة الثلاثة شهداء ليثبتوا لنا وللجميع أن القيادة مسؤولية، وأن الإمارة تكليف وليست تشريفا، وأن القدوة هي أبلغ وسائل التربية. فثباتهم لا شك كان سببا في ثبات الجيش الإسلامي، وجهادهم لا بد أنه قد دفع الجيش الإسلامي لأن يخرج كل طاقته، فما يفر الجنود إلا بفرار القادة، وما تسقط الراية إلا بهوانها على حاملها. لكن في مؤتة ما سقطت راية المسلمين قط، ولا لحظة من لحظات القتال. وعندما استشهد جميع القادة الذين ولاهم الرسول صلى الله عليه وسلم، أخذ الراية ثابت بن أقرم وكان ممن شهدوا بدرا، فقال: يا معشر الإسلام، اصطلحوا على رجل منكم. فقالوا: أنت تحمل الراية. فقال: ما أنا بفاعل. ثم تقدم إلى خالد بن الوليد رضي الله عنه القائد المعجزة، فدفع له الراية وقال له: أنت أعلم بالقتال مني. فقال خالد وكان عمره في الإسلام 3 أشهر، قال متواضعا: أنت أحق بها مني، أنت شهدت بدرا. ثم اجتمع الناس على خالد وأعطوه الراية، فحمل خالد الراية وجاهد جهادا عظيما يكفر به عن 20 سنة الماضية، وهذا أول مواقفه في سبيل الله، ولا بد أن يري الله عز وجل منه بأسا وقوة وجلدا وإقداما. اللهم فاشهد، قد أعذرنا إليهم مرتين، أحملوا على بركة الله. الله أكبر. قاتل خالد بن الوليد كما لم يقاتل من قبل، حتى قال عن هذا اليوم: لقد انقطعت في يدي يوم مؤتة 9 أسياف، فما بقي في يدي إلا صحيفة يمانية. 9 أسياف تكسرت في يديه رضي الله عنه وهو يحارب الرومان، فتخيل كم من البشر قتل بهذه الأسياف، ومع ذلك فقد استمر في قتاله يغير سيفا بعد الآخر، ويقاتل في معركة ضارية، لكنه ثبت ثباتا عجيبا، وثبت المسلمون بثباته رضي الله عنه. وعلى هذا الحال استمر القتال يوما كاملا، ما تراجع المسلمون فيه لحظة واحدة، وإنما وقفوا كالسد المنيع أمام طوفان قوات التحالف الروماني العربية، واستمر الحال على هذا الوضع حتى جن المساء. ولك أن تتخيل قتالا منذ الصباح وحتى المساء و3000 مقابل 200,000. لم يكن من عادة الجيوش في ذلك الوقت أن تقاتل ليلا، فكان أن تحاجز الفريقان واستراح الرومان ليلتهم هذه، لكن المسلمين لم يركنوا إلى الراحة، وإنما كانوا في حركة دائمة. فقد بدأ خالد بن الوليد في تنفيذ خطة عبقرية بارعة للوصول بجيشه إلى بر الأمان، وكان هدفها إشعار الرومان بأن هناك مددا كبيرا قد جاء للمسلمين، وذلك حتى يتسلل الإحباط إلى داخل جنود الرومان والعرب المتحالفين معهم. فهم في الأمس كانوا يتقاتلون مع 3000 وقد رأوا منهم ما رأوا، فكيف إذا جاءهم مدد جديد؟ ولتنفيذ هذه الخطة قام خالد بن الوليد بالخطوات التالية. أولا جعل الخيل طوال الليل تجري في أرض المعركة لتثير الغبار الكثيف، فيتخيل الرومان أن هناك مددا قد جاء للمسلمين،
ثانيا غير من ترتيب الجيش، فجعل الميمنة ميسرة والميسرة ميمنة، وجعل المقدمة في المؤخرة وجعل المؤخرة في المقدمة. وحين رأى الرومان هذه الأمور في الصباح ورأوا الرايات والوجوه والهيئة قد تغيرت، أيقنوا أن هناك مددا قد جاء للمسلمين، فهبطت معنوياتهم تماما. ثالثا جعل في خلف الجيش وعلى مسافة بعيدة منه مجموعة من الجنود المسلمين فوق أحد التلال، منتشرين على مساحة عريضة، ليس لهم من شغل إلا إثارة الغبار لإشعار الرومان بالمدد المستمر الذي يأتي للمسلمين. رابعا بدأ خالد بن الوليد في اليوم التالي للمعركة بالتراجع التدريجي بجيشه إلى عمق الصحراء، الأمر الذي شعر معه الرومان بأن خالدا يستدرجهم إلى كمين في الصحراء، فترددوا في متابعته، وقد وقفوا في أرض مؤتة يشاهدون انسحاب خالد دون أن يجرؤوا على مهاجمته أو متابعته. ونجح مراد خالد بن الوليد رضي الله عنه، وسحب الجيش بكامله إلى عمق الصحراء، ثم بدأ الجيش في رحلة العودة إلى المدينة المنورة سالما. لقد كانت معركة مؤتة من أهم المعارك التي وقعت بين المسلمين وبين نصارى من عرب وعجم، لأنها أول صدام مسلح بينهما، وأظهرت الروح المعنوية العالية للمسلمين وضعف القوة النصرانية. ومن ثم فإن التأمل بعمق في هذه المعركة يساعدنا في معالجة الهزيمة النفسية التي تمر بها الأمة، وإقامة الحجة على القائلين بأن سبب هزيمتنا التفوق التكنولوجي والعسكري لدى الأعداء، فقد رأينا ما يفعله الإيمان بالله عز وجل. وإلى هنا نكون قد وصلنا معكم إلى نهاية الفيديو، أتمنى أنه قد نال إعجابكم. لا تنسى أن تعطينا رأيك في التعليقات وأن تشترك في القناة دعما لنا ولكي يصلك كل جديد. وإلى لقاء آخر في فيديو جديد إن شاء الله.